السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا جيت. أنا سعد، ومعانا النهاردة قاعدة الناس كتير قوي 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 طلبتها. هم بصراحة مش ناس كتير قوي ولا حاجة، هم اتنين بس صدقني هي قاعدة حلوة وتستفاد، اسمعها. أيوة يعني قاعدة إيه؟ طيب قاعدة مطابقة الفعل للفاعل. إيه ده؟ يعني إيه؟ بص هقول لك، بس هسألك سؤال الأول. الفاعل اللي بيتبع الفعل في التصريف ولا العكس؟ طب انتم تبع انتم. فكرة انت هنا تبعي. طبعا احنا عارفين ان الفعل بيتصرف طبقا للفاعل، وكلنا عارفين كمان ان الفعل بيتصرف طبقا للفاعل في كل الازمنه ومع كل الصيغ ما عدا بس الماضي المطلق من المصادر المتعديه. ايوه طب ده معلش كنا بنعمل فيه مش فاكر. هقول لك، الماضي المطلق من المصادر المتعديه كنا بنصرفه طبقا للمفعول او بيلزم صيغه المفرد المذكر. وعلى الرغم بقى من وضوح القاعدة دي واللي كل الكتب هرستها شرح تقريبا، إلا إن أنا لسه بتلخبط فيها. أيوة أنا لسه بتلخبط فيها. ايوه انا حبيت. بس يا بابا مش دي. طب أنا هعمل إيه دلوقتي؟ أنا مش فاهم. بص هقولك، العادي عندي إن فعل الجملة بيبقى واحد. طبعا أنت مصحصح معايا دلوقتي وهتقولي طب والفاعل؟ هقول لك لا، الفعل واحد، اللي قام بالفعل ده بقى ممكن يبقوا اتنين أو تلاتة أو أكتر. والفاعلين دول ممكن يبقوا ولد وولد او بنت وبنت او ولد وبنت، بس كده ابدا. ده ممكن يبقوا مجموعه ولاد مع مجموعه ولاد، او مجموعه بنات مع مجموعه بنات، او حتى ممكن يبقوا مختلطين زي كل جامعات مصر كده ما عدا جامعه الازهر. سوري. طب اقول لك على الكبير، سوف أصدمك. الفعل المتعدد ده ممكن يبقى غير عاقل، وبرضه ممكن يبقى مفرد ومفرد، او ممكن يبقى جمع وجمع. لخبطه كبيره قوي سعادتك انا عارف. وبكده ما يتبقاش عندنا غير حالة واحدة بس. كمان واحدة والنبي يا ريس. كفاية بقى. ده كمان واحد. إن كان الفاعل في شكل مفعول بيتبعه إزاي؟ الفعل بيتبع الفاعل إزاي والفعل في شكل مفعول؟ أيوة يا عم سعد، أنت دلوقتي عمال تعدد لنا حالات وتجيب لنا حوارات وما قلتش لنا لحد دلوقتي نصرف الفعل إزاي. انت بقى لو مهتم تعرف كل الحالات دي كنت عرفت خليك معايا انا اعرفك. تعالوا بقى صحصحوا معايا كده عشان داخلين على توهان ما يعلم به الا ربنا. اذا فورقتك وقلمك والمرندة التفاح الحلوه بتاعتك اللي هي الخضره دي، واخد بالك انت، وتعالى جنبها. القاعده بتقول ان انا لو عندي فاعلان عاقلان مفردان ومذكران بجمعهم جمع مذكر، ولا كأنك سمعت حاجة. أنا لو عندي مثلا بقول ذهب سعد ويوسف، أنا عندي مين اللي ذهب؟ سعد بس؟ لا ويوسف كمان. إذا فأنا عندي فاعلان أهو، والاتنين عاقلان والاتنين مفردان والاتنين مذكران. إذا فالطبيعي إن أنا هما اتنين، فطبيعي إن أنا ما عنديش مثنى أصلا في الأردو، فهقول إن هما جمع. طيب وهما ولدين، إذا فجمع مذكر، فأنا هصرف الفعل بتاعي جمع مذكر، فهقول سعد اور يوسف جاتيه. سعد اور يوسف جاتيه. طيب لو الفاعلان دول عاقلان برضو مفردان برضو بس مؤنثان، وليكن مثلا منى وسهى، هيتصرفوا جمع مؤنث طبيعي. منى وسهى اتنين وانا ما عنديش مثنى، اذا فانا هما هيكونوا جمع، وهما الاتنين بنتين فهيكونوا جمع مؤنث، فهقول منى اور سهى آتيه. منى اور سهى آتيه. طيب لو فاعلان عاقلان مفردان بس بقى واحد منهم مذكر وواحد مؤنث، يعني وليكن مثلا بسمة ويوسف، هصرفهم جمع مذكر. بسمة اور يوسف جاتيه. بسمة اور يوسف جاتيه. طب لو يوسف اور بسمة برضو جاتيه، ما انا بصرف طبقا للفاعل المذكر. طيب انا دلوقتي لو عندي فاعلان عاقلان احدهما جمع مذكر والاخر جمع مؤنث، على طول هصرف جمع مذكر. يعني مثلا لما اقول يذهب الاولاد والبنات، هقول لاركي اور لاركيان جاتيه جمع مذكر. طب لو قلت لاركيان اور لاركي برضو جاتيه جمع مذكر. طيب كنا قاعدين في امان الله كده، فطلع لنا شويه علماء لغه غالبا كانوا اعضاء في جمعيه حقوق المراه يعني او حاجه زي كده، فاعترضوا على الكلام ده كله وقالوا ليه يعني نصرف مذكر ونتجاهل المؤنث؟ هو احنا في مجتمع ذكوري ولا حاجه يعني؟ لا مؤاخذه، احنا ملناش دعوه بالقصه دي كلها، احنا عايزين حقوقنا. ما خلاص يا ست عرفنا انك قادرة جدا. فقالوا لا احنا نصرف طبقا لاقرب فاعل. يعني ايه؟ يعني مثلا لو قلنا جاء الاولاد والبنات، البنات هنا اقرب فاعل للفعل فهنصرف جمع مؤنث. طب لو قلنا جاء البنات والاولاد، فالاولاد هنا اقرب فاعل للفعل فهنصرف جمع مذكر طبقا للاولاد. يعني مثلا
لو قلنا لاركيان اور لاركي آتيه هنصرف طبقا للاركي علشان جمع مذكر علشان هي اقرب فاعل للفعل. طب لو قلنا لاركي اور لاركيان آتيه فهنصرف جمع مؤنث علشان لاركيان اقرب فاعل للفعل. طيب فاكر لما قلت لك بقى في الاول ان الفاعل ممكن يكون غير عاقل ومفرد وجمع؟ اهو جه هنا دلوقتي. يعني مثلا لو جيت قلت لك اعزكم الله بقرتان وثوران، هصرف بقى ازاي؟ يعني مثلا لو قلت يرعى البقرتان والثوران او يرعى الثوران والبقرتان، هل هيختلف التصريف؟ طبعا هتختلف. طب انا مثلا لو قلت جاي اور بيل تشر هي على طول بيل هنا اقرب فاعل، فانا هصرف طبقا ومن غير حقوق مرأة ولا جمعيات ولا اي حاجه خالص، يعني احنا هنصرف طبقا لاقرب فاعل على طول. جاي اور بيل، بيل هنا على طول الثوران هنا اقرب فاعل فهقول تشر هي جمع مذكر. طب لو قلت بقى بيل اور جاي يبقى تشر هي جمع مؤنث علشان اقرب فاعل اللي هو جاي. طبعا انت دلوقتي هتقولي والتفاصيل دي هتفيدنا في ايه؟ تفيدنا بايه بقى؟ هقول لك انا ما هتفيدني يا بيه. ما اهدى انت بس كده واتفرج. طيب احنا اتفقنا في الاول ان في حالة الفعل فيها بيتصرف طبقا للمفعول، وانتوا اتفقتوا معايا على الكلام ده. ايوه هي فعلا حالة الماضي من المصدر المتعدي بنصرف فيها الفعل طبقا للمفعول. طيب انا بقى لو عندي مفعولين واحد منهم مذكر وواحد مؤنث، هصرف بقى الفعل ده طبقا للمفعول المذكر ولا طبقا للمفعول المؤنث؟ بص علماء اللغة، ايوه هما نفس علماء اللغة اللي لسه كنا بنتكلم عنهم شوية، قالوا برضو هنصرف طبقا لاقرب مفعول. زي ايه؟ خش عليا بالامثله. دلوقتي انا لو قلت اشتريت خضروات وفواكه، او لو قلت اشتريت فواكه وخضروات، هل تصريف الفعل هيختلف؟ طبعا هيختلف. طب ليه هيختلف؟ لان الخضروات عندي في الاردو مؤنث سبزيع. طيب والفواكه؟ لا الفواكه عندي في الاردو مذكر بهل. حلو. يعني لو قلت انا اشتريت فواكه وخضروات هقول ميني بهل اور سبزيع خريدين. طب ليه جمع مؤنث؟ ليه انا صرفت الفعل هنا جمع مؤنث؟ علشان سبزيع جمع مؤنث وهي اقرب مفعول، اذا فانا صرفت الفعل طبقا لاقرب مفعول ليه، واقرب مفعول جمع مؤنث فانا صرفت الفعل جمع مؤنث. طيب لو قلت انا اشتريت خضروات وفواكه فهقول ميني سبزيع اور بهل خريدي جمع مذكر. طب ليه جمع مذكر؟ علشان بهل جمع مذكر وبهل اقرب مفعول للفعل، فبالتالي انا صرفت الفعل طبقا لاقرب مفعول اللي هو الجمع المذكر، فانا صرفت الفعل جمع مذكر. ننتقل لحالة جديدة، وهي ان احنا عارفين ان الفعل بيتصرف طبقا للفاعل. طيب الفعل ده بقى لو في شكل مفعول هنعمل ايه؟ هنصرف الفعل طبقا للكلمة المتركب منها الفعل. طب الفعل اصلا لو مش مركب هنعمل ايه؟ خلاص هيلزم صيغة المفرد المذكر. زي لما اقول مثلا ماذا حدث لك؟ تمكك يا هو. تمكك يا هو. طيب اولا تمكو ده الفاعل في شكل مفعول، كيا هنا استفهام عادي، هو هنا مصرف في الماضي بس مصرفه طبقا لايه؟ ما هو مفيش حاجه يتصرف فيها، اذا فهي لازمت حاله المفرد المذكر. طيب لو في مثلا كلمه والكلمه دي مذكر فانا هصرف طبقا للكلمه دي، يعني هخليها برضو مفرد مذكر. هقول مثلا مجي غصه هو، انا غضبت، انا اتضايقت، مجي غصه هو. فمجي هنا اللي هي المفروض انا بس في شكل مفعوليه، غصه يعني غضب، هو هنا مصرف في الماضي برضو. طب ليه صرفناه هو مش هوي ولا هوي ولا اي شكل تاني؟ علشان غصه هنا الكلمه الموجوده مفرد مذكر، فانا صرفت طبقا لغصه وبالتالي صرف مفرد مذكر. طيب لو في كلمه مفرد مؤنث مكان غصه، زي مثلا لما اقول مجي سردي لجي، مجي انا ضمير مفعوليه الفاعل بشكل مفعول، سردي يعني برد او بروده، لجي من لجنه، فانا صرفت الفعل طبقا لكلمه سردي عشان سردي هنا مفرد مؤنث، والا لو مذكر فانا كنت قلت مجي سردي لجا. اخر حاجه بقى حابه اتكلم فيها ان لو الفاعل اكتر من ضمير، يعني مثلا لو عندي الفاعل بتاع الجمله مات توم اورفو، انا وانت وهو، هنعمل اي حاجه انا وانت وهو ده الفاعل. بص الاساس اني هصرف جمع من حيث يعني انا وانت وهو، فاحنا كده جمع اهو. حلو. من حيث العدد هيبقى جمع. طب من حيث النوع يعني مذكر ولا مؤنث هصرفه ازاي؟ هصرفه اولا طبقا لضمير المتكلم، هبص لضمير المتكلم هو مذكر ولا مؤنث؟
وبالتالي هتصرف طبقا لضمير المتكلم. طب انا بقى لو ما عنديش ضمير متكلم، يعني الجمله ما فيهاش ضمير متكلم، او الضمائر اللي عندي اللي في الفعاليه دي ما فيهاش ضمير متكلم، هصرف طبقا للمخاطب. طب انا بقى برضو لو ما عنديش مخاطب يبقى خلاص ما هصرف للغائب، ما هو ما عادش اللي هو. زي ايه؟ زي مثلا لما اقول ما توم اورفو جارة هي، انا وانت وهو ذاهبون. بس كده. لا لا مش بس. لو عجبك الشرح لايك وشير بقى وكده، وشكرا. سلام.